سلام غالياتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وبصحه جيدة. اليوم جيت ندير معكم كنافه بريستيج بزاف شابه تاع الشوكولا، مشروع رمضان ناجح 100%. غادي نوريكم الطريقة البنات، الاخطاء اللي درتهم باش ما ديروهمش نتوما، كيفاش ديروهم، شو الحاجة اللي زيدتها، شو الحاجة اللي نقصتها. يعني غادي نعطيكم بالتفصيل، خليت لكم vidéo complètement باش تشوفوا انا شا درت اخطاء باش نتوما ما ديروهمش، باش كي ديريهم مشروع باذن الله ان شاء الله البنات يعني ديريه مشروع نيشان ما تخسريش. voilà البنات، هنا عندنا مكسرات، عندنا قطايف، la vanille، جوج مغارف ماء الزهر وليدام وكوكا. الحاجة الاولى البنات، من نبغوا نديرو قطايف يعني نخدمو في حاجة شوية واسعة. درت هنا la vanille en poudre، وما ديروش البنات la vanille en poudre. la vanille en poudre انا كي درتها كشغل هودت لي تحت، من درت ليدام كشغل تحجرت لي، هي ما خسرت ليش حليتهم بصح تعبتني شوية. نديرو la pâte arôme في الليدام تاعنا، نديرو la pâte arôme تاع la vanille. هنا البنات درت 8 مغارف تاع ليدام، يعني انا هنايا قطايف تاعي شربتهم مليح، يعني راني شربتهم مليح بليدام. وتشربوهم مليح البنات، حليهم وشربيهم مليح كاع حتى تحسي دوك القطايف تاعك كاع توشيهم هذاك ليدام. قلت لكم la vanille البنات ديروها في ليدام، ما ديروهاش كيما انا من درت بودر. هذه اول حاجة. انا صراحة بغيت نخليكم فيديو قلت لكم كيما راه باش ما ديروش الصوالح اللي درتهم انا. voilà، وتقعدي تخدمي فيها كيما هكا. كنت نقص لكم les vidéos ما بغيتوش، قلتوا لي الوصفة عطيها حقها. هيا voilà راني نوري لكم مشروع ناجح لبنات رمضان، شباب، حاجة نقية وشابه présentable. toujours نقول لكم بلي كي تخدموا حاجة خدموا حاجة présentable، خدموا مواد جيدة، vérifiez les dates، يعني خدموا حاجة شابه تتمشى لكم، حاجة شابه تتمشى. والناس toujours تبغي حاجة جديدة، الناس تبغي جديد، يبغوا يذوقوا حاجة ماشي ذاقينها من قبل. voilà هكا راني نحل فيهم نشوف لي هنا البنات. علاش راني ندير هاك من هذيك la vanille اللي درتها البودغ، من درت ليدام شغل قعدت تتحجر لي وقعدت درت لي الكويرات في الكنافه تاعي. قلت لكم ديروا نتوما مغرف صغيرة تاع la vanille في الليدام يعني liquide، ما ديروش كيما درت انا. هي على خاطرها انا راني نخدم كاع هاد الخدمة. يعني هما ساهلين في الخدمة تاعهم ماشي صعاب، mais انا هاد العفسة اللي ندير فيها كامل باش ندخل ليدام وكثريتها على خاطر هذيك la vanille اللي درتها. mais قلت المرة الجاية ان شاء الله ما نديرش بودغ، ندير liquide. هذه هي voilà، راكم تشوفوا هي هذيك اللي درتها لي la vanille، قاعد درت لي هوا، شوف قاعد تدير لي كل كويره دارت لي. وانا نبغي la vanille البنات. voilà البنات، هنا كي راني نخدم الفوق تاعي مشعلات على درجه حرارة متوسطه، من الفوق ناقصه كاع ومن تحت متوسطه، ديروا في الوسطاني parce que القطايف يبغوا يطيبوا على درجه حرارة متوسطه باش يقعدونا croustillants. voilà يعني هذيك الخدمة كامل هكا اللي خدمتها على خاطر هذيك la vanille اللي درتها en poudre، بغيت نحلها في كامل القطايف. voilà هذه هي القطايف تاعنا مشربين مليح. هنا البنات انا هنا البنات ما درتش ماء زهر، درت جوج مغارف ماء مع la pâte arôme تاع الماء الزهر. تعرفوني باللي نبغي نعطيكم يعني الوصفة كيما خدمتها، يعني كيما قالك بكامل الاسرار وبكامل الاخطاء باش نتوما ما ديروهمش. انا هنا درت la pâte arôme تاع المازهر، تجي احسن واحسن، تجي mille fois خير من المازهر. حاجة باينة باللي القطايف تاعنا يجو حنا نقولوا تقليديين بالمازهر. هذه هي. وكاين حاجة تاني كاين البنات، ها وانا نقولش نسيت ما قلت لكمش، البنات ليدام اللي ديروه ليدام، انا هنا درت خليط بين زبدة وزيت والدهان وسمن. البنات مين ديروهم نتوما ديروا الزبدة فقط، يعني ديروا الدهان وصاي والزيت، الزيت obligatoire البنات نديرو في قطايف باش يخلينا داك التقرميش. يعني ديري exemple ديري ربع كاس تاع الزيت وكاس الاخر تعمريه كامل زبده. الزبدة تخلوها طيب مليح حتى تولي حمراء، يروح لها كاع داك الماء باش ما تنديلكمش القطايف. انا درت السمن جاتني ريحتها شوية باينة، السمن obligé في الصوالح التقليديين، mais قلت المرة الجاية كون نديرهم ما نديرش السمن، ندير الدهان وندير الزيت. ديروا قلت لكم مين ديروا كاس تاع ايدام ديروا ربع كاس زيت والباقي ديروه زبدة، تكونوا خليتوها طابت ولات حمراء، ما تخلوهاش حنا نقولوا منديه، ما تخلوهاش زعما غير تذوبيها وتحبسي، اللي تولي حمراء يروح لها كاع داك الماء باش ما توليلكش على القطايف بالماء. وهنا البنات درت القطايف تاوعي في les moules. البنات كثروا parce que القطايف يهودوا، زعما كي تخدميها شغل دركي مليح عليها. درت هذاك المكسرات ما درت فيهم والو، درت انا كوكاو. شوفوا البنات جربتهم باللوز، جربتهم بالكوكاو، تاع الكوكاو جاو ربعه، جاو بزاف بنان على تاع اللوز والله العظيم. كاين اللي غادي يقول لي لا كيفاه اللوز كاع، انا تاع الكوكاو عجبوني بزاف على تاع اللوز. ونضغطوا البنات، يعني كثري قطايف، ما ديريش غير شوية، كون ديري غير شوية كي تدخليهم في الكوشة تاعك راهم يهودوا. voilà البنات، وديري كيما هكا، عندك moule ولا عندك اي حاجة تدخل لل four كيما هكا ديري فيها البنات، يعني لا حرج. انا دوك في واحد دوك فيديو نوريكم باللي انا كنت نخدم البنات بالبلع تاع الوصاله. البلع تاع الوصاله جاي كيما هادو les barquettes دوك اللي هم عندي. هذاك البنات انا في بداياتي خدمت به بلع تاع الوصاله، خدمت به 50 حبه تاع tartelettes اول طلبية. قعدت نخدم ونطيب نقلع ونعاود نخدم ونعاود نطيب ونعاود نقلع، وما كرهتش وما مليتش و normal. نتوما تاني عندكم هذا البلع تاع الوصاله، كاين اللي هكا صغير وكاين اللي شوية كبير، عادك شباب. دوك نوريكم تشوفوا تخدموا به، يعني اللي يبغي يخدم يخدم يخترع. قال لك يقول لك الحاجة تولد الابداع، الانسان من يسحق ولا يبغي يخدم ولا يجيه الفكر، شغل تجيك حاجة هكا، حنا نقولوا تاكي باغي تخدمي، يقول لك الحاجة تولد الابداع. يعني كي تكوني خصك حاجة ولا خصك يعني ملموس ولا دراهم ولا بغيتي تخدمي ولا شغل تبدعي، يقول لك الحاجة تولد الابداع. هذه هي، و c'est vrai كاين منها نيشان. نجيكم هنا البنات، هنا انا ماما انا شتوني les barquettes الاخرين البنات les moules تاوعي الاخرين ما درتش فيهم الدهن من تحت، قلت انا غادي نخليهم ونشوف. وهذا normalement نديرو فيهم السمن عادة كنحطو قطايف، درتو بهذه الطريقة وكملتهم normal، قلت انا نطيبهم. جاوني الاخرين حمرين اللي ما درتش فيهم الدهان صح، ما جاونيش عادي، من طيبتهم لقيتهم حمرين normal. يعني ديري الدهان من تحت ولا ما ديريش le même، parce que علاه نديرو الدهان من الفوق، يعني c'est pas la peine ديري الدهان في ال moule من تحت. واللي تبغي دير دبر راسها. انا هادو les moules تاعي البنات ما يلصقوش، جايين الومنيوم ما يلصقوش، واللي تعرفها يلصق ما ديرش. البنات كي نديرو المكسرات الكاكاو تاعنا نديروه غير في الوسط، ما ديروش في الحواشي، ما ديروا حتى اضافات، هرمشوه وحطوه، تكونوا حمصينه تحمار الشباب. ايا ما درتش مين راني ندير فيه هذه الكبيرة، قلت تفكرت قلت ما درتش الدهان في اليومين الاخرين وخليتهم، قلت انا نشوفهم حماروا لي من تحت صح، ما حمارونيش au moins كما قال لك واحد اكتسبت، جربت واكتسبت حاجة. هذه هي، يعني لا نسيتوهم كيما انا ملي كنت غادي نقلعهم كاع نعاود نديرهم الدهان، لا نسيتوهم ما تقلعوش، parce que علاه الدهان اللي نديروه من الفوق يهود لتحت، سما كيف كيف كي ديري من تحت كيما ديري زعما الدهان normal. هذه هي، زعما ماشي obligatoire ديري من تحت الدهان. هذه هي اللي بغيت نفهمها لكم البنات. والحشل كذلك خدمته البنات، يعني راه يخرج لي روعه والله العظيم، ما يتحجر ما والو. انا دنيا والله لا شريت حسن المرجان تحجر لي، تحجر لقيتها محجر، mais تاعي والله ما يتحجر سبحان الله يا ربي. البنات دخلوا الفيديو تاع الحسن وخدموه. هنا البنات راكم تشوفوا، شفت روحي باللي نسيت الدهن من تحت، بغيت نعاود نقلعهم، donc ما عنديش كيش ندير، قلت انا non خليني غادي نطيبهم كيما هكا، منها تجربه، لا خسرت ولا معليش. البنات كون ما نخسروش، لو كان ما تخسريش، لو كان ما تخسريش ما تعرفيش، كون ما ديريش الخطا ما تعرفيش الصح وين راه. وهنا البنات ما ديروش زوج تاع المغارف تاع اليدام كيما انا من درت، ديروا مغرف فقط، parce que انا القطايف تاعي شربتهم بزاف في القصعه. هنا ندير مغرف ديروها ممسوحة ما ديروهاش معمره، غير مغرف كبولهم كيما هكا فقط، وديروها ممسوحة ما ديروهاش معمره كيما هكا. Voilà البنات، درت لهم كيما هكا، هذاك اللي دام هود التحت، وقطايف تاوعي طابو من فوق ومن تحت شابين. شوفوا البنات، ديروهم bombés parce que في الطياب يهودوا. كيما هنا البنات ديروا زوج مغارف في هذاك، فهمتوا البنات؟ قلت لكم دهان ما كثروش، ديروا مغرف ممسوحة تاع الزبدة parce que في الاولى شربتهم بزاف، وقلت لكم ديروا الزبدة خلوها طيب مليح وتحماره مليح، تحماره مليح مليح. الزبدة تاعكم خلوها تحماركم مليح مليح باه تخدموا بيها. هذه هي، انا كون نعاودوهم ما نعاودوهمش بالسمن، نديرهم زبدة وزيت. ها ولا البنات بلعت على الوصاله اللي خدمت بيه 50 طاخشيلات البنات، قعدت نخدم بيه ونطيب ونعاود نحل كيما هذا. يعني واحد ثاني كي يكون intelligent في راسه، باينة بلي هذاك بلعت على الوصاله، عندنا كاع الوصاله في الدار وعندنا بلاعات، لا مشي تاعك تاع جداتك تاع خالتك، دي بلاع وخدمي به غير بالوحدة وديري القلب. ها ولا البنات الحسن هنا انا خدمته منزلي صراحة، وراني درت لكم فيديو تاع البنات. هنا الحسن البنات المرة الجاية كون ندير قطايف تاوعي ما نديرهاش كيما هكا شوية خفيف، انا درت شوية خفيف parce que هما يديروا شربات وانا ما نبغيش الشربات. المرة الجاية ان شاء الله نخدمه حسن مرجان 100% وثقيل كيما خدمتها لكم في la vidéo تاع الحسن تاعي، ما نخدمش كيما هكا خفيف، لا نخدمه ثقيل باش يقعدوا لي القطايف تاوعي حنا نقولوا مقرمشين. والبنات هنايا المغرف تاع الحسن البنات تاني ما تعمروهاش بزاف، عمروها يعني انا هنا راني نفيض المغرف وندير، نتوما ديروها normal. هذه هي باش يجيكم حلاوة معتدلة يعني. وقلت لكم المرة الجاية ان شاء الله ندير حسن ثقيل، ما نديرش هذا الحسن كيما هاكا وما داروا شربات، parce que الشربات البنات وحسن خفيف، القطايف ما يقعدوش مقرمشين، ما يكذبوش عليكم، ما يقعدوش مقرمشين، يتقرمشوا 2 jours 3 jours ومن بعد كاين صاي يقعدوا بنان بصح ما يقعدوش مقرمشين البنات. صراحة انا نقول لكم الوصفة بصراحة، يعني ما نكذبش عليكم ونقول لكم غادي يقعد سيمانه هو croustillant، mais je préfère جاتني باللي الحسل كي يكون ثقيل يقعدوا مقرمشين. وغادي نجرب الوصفة المرة الجاية ان شاء الله معاكم بطريقة اخرى ونشوفوا est-ce que يقعدوا مقرمشين ولا لا. هنا البنات راني باغي نقلعهم، ما بغاوش ينقلعوا لي، قلت نيشان mais ما درتش الدهن من تحت حصلوا لي. هي لا البنات بعد كي جيت مخرف قعدت هكا نوخر في الحواشي، قلت sûrement كي ما درتش دهن من تحت راهم لصقوا، وهي لا، هي راك تخليهم شوية، تخليهم شوية يشربوا هذاك الحسل تاعهم وكاع. انا عجلت عليهم باش نصور، تخليهم يشربوا هذاك الحسل تاعهم البنات، ومن بعد كي نقلعيهم normal. راكم تشوفوا لصق، كنت غلبه القطايف اليوم لصقوا لي راهي كارثة. وهي لا البنات mais تقلبوا كيما هكا، خبطوا كيما هكا من تحت بالخدمة غير بشوية باش تكفسي ال plat تاعك، غير هكذا قطقي شوية بالسكين ولا بلوحه ولا مورف، ينزلوا لك القطايف تاعك. البنات هنا راني دايرة chocolat tartiner، ماذا بكم ديروا شوكولا نوعية جيدة باش يجوكم بنان. البنات هنا راني دايرة شكاره تاع حليب وثقبتها، راني كي نروح نصرف هادو les poches تاع الشوكولا راني ننساهم، صرفت شحال من خطره ونسيتهم، تقول لي راه داير لي راه داير لي على les poches تاع الشوكولا ما نشريهم، نسيتهم. Voilà bien sûr بالي ماتش نقعد نشوف في روحي، قدرت اي بورصة عندكم شكاره تاع حليب normal راني نخطط بها عادي، يعني c'est pas البنات chocolat tartiner تاعكم دروكا هي في البرود تجي باردة، ديروها في ال micro-ondes تحمى شوية ولا في حمام مائي شوية طلقوها وخدموا بها. الحاجة اللي عجبتني في هاد الشوكولا البنات بعدا كاينه تنشف الشغل، ما تقعدش غادي نفهمكم، ما تقعدش تسيلي لكم، تنشف البنات. ومن حنا نقولوا قطايف تاعنا من نزوقوهم يكونوا باردين، parce que كون يكونوا قطايف تاعك حامين وديمو ليهم يكونوا حامين وديمو ليهم زعما تقلعوهم من ال moule تاعهم، فهموا مليح شنو راني نقول لكم. الشوكولاط اللي ديريه من فوق يذوب، انت ديري فيه هو يهود لك. Attention مين يبردونا قطايف تاعنا عادك نزوقوهم، عسلوهم وخلوهم في ال moule تاعهم normal. انا قلت لكم عجلت عليهم باش نصور، ومن بعد كينا خلوهم يبردوا تماما عادك تزوقوهم بال chocolat، parce que كون قطايف حامي ديروا بشوكولا تزين ما يقعدلكش. هذه هي، انا قلت لكم نبغي نعطيكم الوصفة. وهنا البنات راني دايرة حسن وغليكوز باش المكسرات تاوعي bien sûr بلي يقعدوا لي يبريو يقعدوا شابين. هذه هي، هنا راني نخدم بهذا اللقاط. انا صراحة البنات نخدم غير بيديا، هي راني غير نلعب به، دوك تشوفوا غادي يشيطني، ما عرفتش كاع نخدم به زعما، قلت معليش شوية نتعلموا نخدموا بهاد الادوات. صراحة قلقني زعما واحد يهضر الصح. Voilà، هنا البنات درت اللوز، اكيد كنا نعرفوا نلعبوا في المكسرات وفي الالوان. هنا درت اللوز حبه بحبه. Voilà البنات، هذه هي الوصفة، ان شاء الله نكون عطيتها لكم كامل تفاصيلها بكامل الاخطاء ولا الصوالح اللي يعني كي ديريها. شوفوا البنات، كي ديري الوصفة دي، انا كي تدي وصفه من عندي تنجح لك من المرة الاولى، تنجح لك لو كانت تبعيش قلت لك تنجح لك. تبعوا كامل la vidéo البنات، كما يقول لكم المكونات ساهلين، la recette ساهله، mais طريقه التحضير هي اللي صعيبة. يعني هادو البنات مشروع ناجح، هادو قطايف tendance، حاجة شابه. وانتي كتبان لك باللي قطايف مع الشوكولا، كي شغل توسوسي تقولي قطايف مع شوكولا زعما. شوفوا البنات بنتهم تهبل، شوالا ديروا يعني شوكولا نوعية جيدة، ال tartine اللي تارتينو بها، اللي نديرو بها les traits تكون نوعية جيدة. هذا ما كان، ما هما بنان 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 ويستاهلوا تجربه البنات والله العظيم. هنا البنات مكسرات شريت قيس كاع، يعني جاتني واحد 50 mille تاع مكسرات تخدم لك شحال من وحده. اكيد يستقاموا البنات شوية زعما كاينه ما تجي من شوفوا البنات هنا ملي خليتهم ريحوا ما درت لهم والو، وحدهم طاروا. في الاولى كي تقلقت عليهم، هذا ما كان. شوفوا البنات كي طابوا داك الوش تاعهم كي راه احمر وشباب، خرجوا لي بزاف شابين البنات. Voilà، جبت ديك الشكاره تاعي ديال الحليب وراني نخطط. ما تقعديش معقدة روحك، قلت لكم انا بلعت على الصاله خدمت 50 حبه تاع tartelettes. اللي يكون عنده الارادة عنده، اللي يبغي يخدم يخدم. واكيد toujours نوصيكم على النوعية الجيدة في الصوالح في المواد. هذه هي، خدمي بحاجة شابه وطبي سمتك. داوها تبارك الله، ما داوهاش كوليها انتي وليداتك ولا انتي وخوتك ولا انتي امك، ça dépend. ايوا صاي، ماشي خسارة في ولادك. هنا البنات كاين اللي خططتهم غير نص نص، وباش ملي ندير لهم pistache مرحي. Voilà، هذه هي الوصفة تاعنا، طابولي بزاف شابين حموره. انا شوية الشوكولا بدات تنشف لي، مبغاش تخرج لي، قلت لكم ديروها في حمام مائي باش تمشى لكم. اليوم البنات la vidéo خليتها لكم كيما راهي. يعني اللي يبغي يخدم يخدم، حتى حاجة ما تشده. شوفوا البنات نروح لكم للسعر، انا toujours partager معكم الاسعار. هادي قطايف هادو صغار حسبتهم 15 mille، 15 mille للوحدة، يعني درت لهم le prix raisonnable. هاكو هاك راهم يبيعوا فيهم البنات 25 mille 30 mille، هادو انا حسبتهم 15 mille، والكبيرة حسبتها 50 mille. هذه هي. يعني ربح فيهم غير قليل. بصح البنات لو كان حنا نقولوا الربح يكون قليل وخدمه بزاف، اللي راكم دخلوا هذه العقلية في راسكم. mais يكون الربح قليل والفايده بزاف احسن من يكون الربح بزاف والفايده قليله. هذه هي، parce que انا بارطاجيتهم دا زمان وعجبوهم باش يذوقوهم، حسبتهم لهم 15 mille يعني الحبة. صراحة انا بالنسبة لي هذيك هي 15 mille الوحدة. كاين اللي يحبوا السعر، كاين اللي تدخل على خاطر الوصفة، كاين اللي تدخل على خاطر السعر، يعني كل وحده وكيفاش. والبنات هنايا قطايف المكسرات تاعي درت لهم الاولى كنت نغطس فيهم، بعد كنا ديرونجيت درت لهم بال pinceau من فوق وصاي تقلقت، قعدت نرفد داك اللقط ما نجمتهش. Voilà البنات، وهنا غادي ندير في جيت معايا. وهنا البنات درت قرقاعه في داك النصف، وفي هذاك الخوا غادي ندير كما قلت لكم الحسن، وهذاك الكليكوز اللي ذوبته حميته باش يلصق لي، ندير لهم pistache مرحي. هذه هي، هذا ما كان، هذه هي الوصفة تاع اليوم، ناجحة 100% البنات. لو كان ديروها تخدموا بها en directement مشروع. والشوكولا ديروا مرجان ولا ديروا ماكسون، يعني كي تبغوا تخلوا ديروا ماكسون بذوق البندق. Voilà البنات، هاي الوصفة تاعنا شابه وجاهزة. وريتكم لما عندكمش ال moule باش تخدموا، وريتكم الطريقة، حكيت لكم كيفاش تسوقوا وكيفاش يعني، والتصويره تاني تلعب دور، واكيد المصداقية تاني تلعب دور. هنا غادي نقطع معكم حبه، ما نجمش، قلت لي خليني ندوق وحده. انا شفت صبر عليهم صراحه، شوف بزاف شابين. هنا راهم عاد كانت توعي دافين شغل ما زعما ما داوش حقهم في البرود وفي كامل. Voilà، جاو بزاف شابين، croustillants، مقرمشين، يعني جاو روعه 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 البنات. يعني جربوهم والله ما تندموا عليهم، وصفه ناجحة ومشروع جميل في رمضان. قلت لكم بلي الناس تبغي جديد البنات، الناس toujours تبغي جديد، تبغي تذوق الحاجة جديده، تبغي تشوف جديد وتبغي تذوقه، يعني هذه هي. اكيد البنات نتمنى ان شاء الله ديروا لي like و abonner وتشاركوا الوصفة مع الاحباب والاصدقاء اكيد، وان شاء الله ديروها مشروع وكامل تخدموا على رواحكم في هذا سيدنا رمضان. Voilà، والى فيديو اخر ان شاء الله. سلام.